السلام عليكم اخواتي، كدايرين؟ لبس عليكم، نتمنىكم تكونوا بخير، اموركم كلها على خير. توحشتكم بزاف ورجعت لكم بوصفاتي الاقتصاديه، وكنشكركم بزاف على التعليقات ديالكم الجميله اللي دائما منوره القناه. شكرا لكم كاملين وتحيه لكم ولهلي خطيكم عليا. اليوم غادي نقدم لكم كيكه بالقهوه اول فلان، كتجي رائعه بزاف، لذيذه وعاليه وناجحه، كتجي مفشفشه بطبيعه الحال، ما كتجيش معجنه، بطريقه بسيطه للمبتدئات. كنتمنى من كل القلب تجربوها، حيت فعلا كتجي هائله بمذاق القهوه والكاكاو اول فلان. الى عجبكم الفيديو كيف العاده ما تنساوش ديروا لايك باش تحفزوني نعطيكم وصفات سهله. ومرحبا والف مرحبا بالمشتركين الجدد. وبالنسبه للمقادير، بسم الله، عندي هنا 3 ديال البيضات اللي كيكونوا صغار. الا عندكم البيض كبير كتضيفوا غير 2 ديال البيضات. عندي هنا علبه ديال اليوغورت اولا الزبادي ديال الشوكولات، الوزن ديالو 50 غرام اولا علبه ديال درهم. معلقه كبيره ديال الخل الابيض. كأس ديال الماء اللي هي 160 مليلتر، يعني كاس عنبه ديال الماء اللي ذوبت فيه. معلقه كبيره ديال القهوه سريعه الذوبان، اولا كديروا واحد الساشيه ديال نيسكافي وكنحركوهم. فبالنسبه للماء مدافي، ما سخون، يعني درت غير الماء عادي من الروبيني. عندي هنا 160 غرام ديال السكر حبيبات اولا السكر سنيده، 160 غرام كذلك كأس عنبه، 160 مليلتر ديال الزيت النباتيه او الزيت العاديه، 160 مليلتر اللي هي كاس عنبه كذلك، يعني كنعبروا دائما بنفس الكاس. وعندي هنا 300 غرام ديال الدقيق الابيض او الفارينه، 300 غرام ديال الدقيق اللي هي 3 الكيسان بقياس كاس العنبه اللي كيكون منخول اولا مغربل، وحيدت منه الكميه اللي درت للمول. عندي هنا 2 ديال الخمارات اللي هي 14 غرام ديال بيكين باودر او خميره الحلويات. وعندي علبه ديال الفلان او البوتينغ، الكريم كراميل بالنكهه ديال الشكلاط، اللي الوزن ديالو 6 غرام، يعني اللي كنديرو في السيترو ديال الحليب، يعني غير علبه وحده. معلقه كبيره ديال الكاكاو المر او 7 غرام ديال الكاكاو المر، يعني ملعقه كبيره. وسكر منسم بالفاني 7 غرام، ساشيه ديال الفاني وحده. وبطبيعه الحال غادي نحتاجو قبيصه ديال الملحه اللي ضروريه في الكيك وفي الحلويات. فبسم الله، كنجيب الخلاط الكهربائي اللي كندير فيه 3 ديال البيضات. كيف قلت لكم عندي البيض متوسط اولا صغير، الا عندكم البيض كبير بزاف فكتضيفوا 2 ديال البيضات. غادي نضيفهم في الخلاط، من بعد غنزيد عليهم كاس ديال السكر سنيده مع كاس ديال الزيت، يعني 160 مليلتر و160 غرام، وكذلك 160 مليلتر ديال الماء اللي مخلط مع القهوه سريعه الذوبان، سكر ديال الفاني 7 غرام، وقبيصه ديال الملحه، و6 غرام ديال الفلان اولا البوتينغ، يعني علبه ديال 30 ريال، مع معلقه ديال الكاكاو المر. وكندي المكونات يتخلطوا لي مزيان، ما كنضيفوش الياغورت والخميره، يعني كنخليوهم والدقيق، كنضيفوهم حتى كيتخلطوا لينا تقريبا 3 ديال الدقائق، كيندمجوا مع بعضياتهم. من بعد غادي نجيب الغربال باش غادي نبقى نضيف الدقيق والخميره، يعني راني ضفت الخميره والدقيق، يعني دائما غربلوا، لانها نتوما كيف كتلاحظوا ان الخميره كتبقى مكوره، واذا بقات لينا مكوره فكيجينا الكيك مر وكتعطينا واحد الحموضه في الكيك. فمن الاحسن دائما غربلوا الدقيق كيف ما كان، واخا تاكدوا انه يعني زوين. صافي كنبقى نضيف الدقيق بشويه بشويه، وانا كنخلط بالفويل عادي، باش هكا كتندمج ليا بطبيعه الحال، ما يبقاوش لي كويرات ديال الدقيق، حتى كنكمل 300 غرام كامله. فكيف قلت لكم 300 غرام، من بعد ما دهنت المول بالزبده رشيتو نيت بنفس الدقيق، ضفت منه. هنايا كنضيف معلقه كبيره ديال الخل الابيض واليوغورت ديال الشكلاط، يعني كنضيفوه في الاخير باش كتبقى لينا هذيك النسمه ديال اليوغورت ديال الشكلاط، وكتخلي لينا الكيك يجي مفشفش ويجي رطب. يعني حتى كنضيفوا الكميه ديال الدقيق كامله على 3 دفعات كيف العاده، يعني ما كنضيفوش الدقيق في دقه واحده، يعني كنضيفوه بشويه بشويه، حيت واخا نقول لكم 300 غرام ممكن تحتاجوا قل او اكثر على حسب نوعيه الدقيق، كاين اللي كيشرب وكاين اللي لا. صافي كنخلط مزيان هكا الكيك حتى كنتحصلوا على القوام الكيك العادي اللي كنطلعوا بحال ما هكا سبوتيلا، كيعطينا المهم هي هذيك، كيعطينا كي خط
عادي، ما كيقطعش، يعني كنديروا به رقم 8، فهكا كنعرفوا ان الخليط ديال الكيك واجد. من بعد غادي نجيب المول اللي بطبيعه الحال مدهون بالزبده ومرشوش بالدقيق. هاد المول هذا السعه ديالو 28 سنتيم، فكنكب فيه الخليط ديال المول وانا كنطلع ايديا الفوق باش هكا الهواء كيبقى مخبي في بعضاتو. وغادي ندخلها للفران اللي بطبيعه الحال بارد، ما شعلتوش من قبل. حتى كندخل الكيكه عاد كنشعل عليها من التحت. درجة الفرن 180 درجة. إلا كان الفران ديال الغاز نار هادئة حتى كطيب بنينة من التحت وكتنفخ، عاد كنشعلو عليها من الفوق تاخد اللون. من بعد كنقيسو بواحد الكيغدون اولا العود ديال السنان. الا خرج لينا ناشف يعني كندوزو على جميع الجهات. الا خرج لينا ناشف هكا كتكون الكيكه طابت. وكيجي هذا هو الشكل النهائي ديالها. زينتها تزيين بسيط، فقط دهنتها بواحد طانية شوكولا ديال درهم، وزينتها بشويه ديال اللوز افيلي اللي حمرته وهرمشته بيديا. كتجي هكا. المهم نتوما كيبقى لكم التزيين حسب الاختيار. انا درتها في اخر لحظه وزينت باللي عندي في الدار وبالموجود. كتجي لذيذه بزاف، داك المذاق ديال القهوه والكاكاو والفلان كتعطي الصراحه واحد اللذه زوينه. كنتمنى من كل قلبي تجربوها. الى عجبكم الفيديو كيف العاده بطبيعه الحال غتشوفوا الشكل ديالها دابا من الداخل كيفاش كتجي. كيف لاحظتوا كتجي مفشفشه وهشيشه، وانا هنا قطعتها لكم وهي باقا سخونه، فانتم خليوها حتى تبرد. هانتوما ما كتجي لا معجنه لا مدقصه، كيجيو فيها دوك الفقاعات في الداخل. هذا دليل انها ناجحه 100%. نزيدكم طرف اخر، كنتمنىكم تذوقوها معايا باش تعرفوني علاش كنهضر. كتجي هكا لذيذه، وان شاء الله غادي نقدم لكم وصفات سهله وفي المتناول. دعموني غير بلايك ديالكم. كنشكركم بزاف بزاف على التعليقات ديالكم الاكثر من رائع.